فعلا هذا المنزل انا كارياه والمدة قديمه، يعني 60 عام وحنا ساكنين. انا كأم انا تزاديت تما، يعني تزاديت في هذاك المحل. ساكنة في واحد السكن في المدينة القديمه. كنت عايشه كيف كاع الناس، عايشه مع وليداتي تيقراو تيديروا. وقعوا لي شي مشاكل، وقعوا لي هذا. بنت مول الدار استغلت الظرف ديال المرض ديالي، واستغلت الظرف لانني كنت نعاني من حاله اكتئاب، ووقعوا لي مشاكل بزاف. وهذا كنت ما عند الام ديالي تنتشافى، مرة عند امي، مرة عند اختي. استغلت هاد بنت مول الدار، هي غير بنت مول الدار ماشي تا دارها. استغلت الظرف ودخلت لي لداري، هزت لي حوايجي، هزت ادوات ولادي، هزت لي كل شيء، حيداتو، خلات لي الدار ما فيها والو. انا ملي جيت سمعت الخبر، جيت بغيت نحل الباب، ما تحلش لي الباب. مشيت ديت automatiquement مشيت لهذا ال permanence، قلت لهم اش وقع شو؟ قال لك دابا سيري ديري شكاية لوكيل الملك مستعجله. مشيت كيف كاع الناس، مشيت لعين السبع، درت شكاية ديال الوكيل الملك على اساس باش ياخذوا لي حقي. درنا المعاينة مع البوليس ومع هذا، وصلت القضية لوكيل الملك. منين جا قال لها واش كاين شي شاهد، كاين شي شاهد انها عطاتك الساروت؟ قالت لي كاين شاهد، ها سميتو ها سميتو. عطاتو السميه. دار صدر الحكم ديالو الوكيل الملك، غادي تاجل الجلسات، القاعة غادي تمشيو، وهذيك الساعة غادي تمتثلوا قدام القضاء، قدام سيده القضيه، الاستاذة اللي شداتنا قضيه، شدات الدعوه. الشكاية ديال الوكيل الملك دفعتها انا من 27 شهر 11، يعني التماطل، ها هي مرة هكا مرة هكا مرة هكا، حتى نهار ثلاث اللي هو شحال في الشهر هاد ثلاث اللي فات هذا ديال يعني الاربعاء، يعني 5 شهور وانا تنعاني انا وليداتي، 5 شهور وانا مشرده انا وليداتي. وليداتي ما قراوش، سالا داكشي ديال الاضرابات، بغاو يستانفوا قرايتهم، ما لقاو باش يستانفوا، ما لقاوش فين يجلسوا، ما لقاوش فين يرجعوا لمدرستهم، مشردين، ما لاقين فين يسكنوا، يتلاوحوا من قنت لقنت، من هاد الدار لهاد الدار، ما لقيناش فين نستقروا. باش ربي علاش هاد السيدة تعدى عليا؟ وفي الاخر هاد المعاناة كلها، وكنت تنتظر القضاء يعطيني حقي والقضاء ينصفني، في الاخر صدر البراءة ديالها. علاش؟ حيت هي قدمت شاهد زور انها انا سلمتها الساروت وخرجت في حالاتي هانيه، مفاهمين، ما بيناتنا حتى شي حاجه.